يابا حتى نسوي لازانيا راح نجيب 3 بصلايات، نقص الأطراف مالتهم، نقصهم بالنص، نشيل القشر، وهسه راح نشرحهم شرايح كلش خفيفة. هسه راح نحتاج فطور نقطعهم مربعات شوية حجمها كبير، أنا أحب قوام الفطور يطلع باللازانيا شوية مختلف. و3 فصوص ثوم راح نقطعهم شرايح خفيفة. طماطاية نقصها بالنص، راح نشيل من عندها هذا اللب الأخضر ما نريده، بعدين راح نقطعها بشكل لا على التعيين لأن هاي راح تنهرس وما يحتاج نهتم بالشكل مالتها. هسه راح نجيب طاوة كبيرة نخليها على النار بحيث تحمى تصير حارة نار وتدخن. نضيف اللحم نفرشه كلش زين، لا نخلي لا ملح ولا فلفل إلى أن يتكرمل، ونبقى نقلب بيه يصير لونه بني ذهبي، مو فقط بني، بني ذهبي. كاسة صغيرة وراح أشيل هسه كل اللحم بشرفكم لا تصيرون عجوزية وتبقون كل شي فوق شي. هاي تخلي اللازانيا طعمها يطلع غير. وبالدهن مال اللحم راح أخلي كمية البصل وأخلي له رشة زينة ملح وأبدي أقلب بيه على كيف. هسه حتى نسوي بصل مكرمل نبقى نقلب بالبصل شوية شوية، من ينشف نخلي له شوية مي نقلب بيه يتبخر كل المي، ينلجع البصل أخلي بعد شوية مي، أقلب بيه هم ينلجع أخلي بعد شوية مي. بين فترة وفترة راح تلاحظون انه لون البصل يبدي يتغير لونه ويصير الى الذهبي، الى ان نوصل هاي المرحلة تقريبا 4-5 مرات نخلي له مي راح يصير عندنا بهذا اللون وهذا القوام. هذا بصل مكرمل الصح، لا شكر لا خل لا هاي الكلاوات. هسه راح نشيل البصل كلياته هم نخليه فوق اللحم. ادري مهمة والله مهمة، لو مو مهمة كان ما سويتها. اخلي شوية زيت زيتون بالطاوة واخلي الفطر احمسه يصير لونه همينه ذهبي، نو كلر نو فليفر، يعني اذا ما اكو لون ما اكو نكهة، فدائما حاولوا تجيبون النكهة باللون. نضيف الطماطة نقلبها ويا الفطر، وبهاي اللحظة راح ناخذ اللحم والبصل ونخليه فوق باقي المكونات ونبدي نقلب بيهم كلياتهم. واكيد هسه لازم نبدي نخلي ملح ونخلي له كمية زينة فلفل. شنو انكسرت يا الله لك لا انقاصت ورب الكعبة صار بيها فلفل هواية. شنو يلا غلسوا ما حد شاف الفلفل. بالوسط راح اسوي حفرة اخلي بيها شوية زيت زيتون واخلي بيها الثوم اللي قطعناه شرايح خفيفة، واخلي فوقاه 3-4 خواشيق معجون، واحمس الثوم ويا المعجون ويا الزيت بالوسط. وهسه راح نخلط كل المكونات سوية ونخلي المعجون شوية يلجع. راح نخلي له تقريبا 1.5 كوب الى 2 كوب مي ونخليه يغلي على حرارة هادية الى ان كل النكهات هذه تتمازج ويصير عندنا صوص احمر رهيب. راح اشيله اخليه على غير نار، وهنا راح نبلش بالبشاميل. نجيب جدر راح نخلي بيه كمية زينة من الزبدة ونخليها تذوب على راحتها، وراح نضيف فوقاها مقد كمية الزبدة طحين، يعني اذا خلينا خاشوقتين زبدة نخلي خاشوقتين طحين 1:1 النسبة مالتهم. هالفقرة هاي كلش مهمة، لازم الطحين ينحمس وراح يصير عندنا باع مثل عجينة عبالك معجون. هاي كلش مهمة حتى ما يتكتل عندنا البشاميل. قبل ما نضيف الحليب اكو طريقتين نضيف بيها الحليب، اما شوية شوية ونخلط او كلها مرة واحدة دفعة واحدة والحليب بارد. انا احب استعمل الدفعة واحدة وبعدين اجيب الويسك هاي الخفاقة وابدي اخوط بيه الى ان يبدي يغلي ويثخن عندي البشاميل. اكيد لازم اخلي له رشة زينة من الملح ورشة صغيرة من جوز الطيب تنطيه نكهة غير شكل. ملاحظة مهمة، لازم الحليب هذا يغلي، اذا ما يغلي راح نبقى نحس بطعم الطحين. من يغلي ويقلب قلبه قلبتين طعم الطحين راح يختفي ويصير عندنا قوام جدا كريمي ورهيب. حتى انهي صوص البشاميل راح ابرش له برشة زينة جبن بارميزان تنطيه نكهة تخبل، اذا ما عندكم اي جبن تحبوه عادي. خلي اذوقه بالله طيب. بس تدرون شنو؟ يراد له رشة صغيرة ملح. تمام كلش توب. هسه خوطة بيرفكت. تدرون شنو نسيت؟ اخلي للصوص الاحمر اوريجانو مهم، رشة خفيفة. وهسه راح اخلطه تشوفون الثخن مالته، هذا الثخن اللي احنا نريده. هسه راح اجيب قالبين بايركس، بالبداية راح اخلي شوية صوص بشاميل، بعدين اجيب الشيت مال لازانيا اخليه اكسر كم قطعة من اللازانيا واخليها اسد بيها الاطراف، اخلي صوص احمر، شوية جبن موتزاريلا هاي دا استعمل فريش، بعدين شوية صوص بشاميل، قطعة ثانية لازانيا اكسر وحدة واخليها على الاطراف، صوص احمر، جبن موتزاريلا، واكررها الى ان
اخلي القالب ينترس تماما، شوية ادوسها، وبالنهاية راح اسبحها صوص بشاميل، اغرقها كلياتها. قبل ما ادخلها الفرن راح ابرش لها برشة صغيرة جبن بارميزان على الوجه، وفد حركة سهلة كلش تخلي القشر مالتها كريسبي وهيك مقرمش. راح اخلي على الوجه فتات خبز انثره مثل الجبن، يطلع عندنا سكن هيك مثل الغشاء كريسبي وما ادري شنو. يعني اني اعشق هذا الوجه مال اللازانيا. راح نشيلهم وندخلهم بالفرن حرارة 180 الى 200 تقريبا نص ساعة. كملنا شوية تنظيفات على السريع. هسه صار وقت نطلعهم من الفرن. يا الله، يبا هذا شكل البخار علامة جيدة. ما صار شيء. هذه واحد الله حطها هيك، وهاي اثنين. هذا البحار. طبعا الأحسن قبل ما ناكلهم نخليهم يبردون فتقريبا نص ساعة، يطلعون غير قوام وغير شكل. يابا هسه عندنا شنو فقرة جديدة، واللي هي ناكل ونجاوبكم على الأسئلة المتوقعة اللي أنا أعرف راح يسألوني إياها. بسم الله. تشوفون الجبن. أول سؤال راح يسألوني إياه شنو نوع الجبن اللي يطلع خيوط. جبن موتزاريلا. إذا عندكم الفريش هاي الطوبات يشتغل، ما عندكم أي نوعية جبن موتزاريلا تشتغل. خليها بالصحن. هذا حارنا. ناكل بالشوكة. السؤال الثاني، شاهين ليش البشاميل مالتي يلكلك او يتكتل؟ احسن طريقة ما يتكتل البشاميل شو نسوي؟ نخلي الحليب كلياته مباشرة. وش نستعمل؟ نستعمل هاي ويسك، خفاقة من هاي نخفق بيها، هاي تشيل كل التكتلات، يطلع عندنا البشاميل قوامه حريري جدا. وثاني سؤال راح يسألوني اياه، القشر هذا كريسبي توب. ما عندنا بارميزان. ما عندكم بارميزان خلي ولي. اي نوعية جبن تحبوها شوية بيها ملوحة استعملوها كلش عادي تطلع طيبة. زين شاهين، انت ما سلقت العجينة، احنا نسلقها لو ما نسلقها؟ اكو انواع مكتوب عليها لا تسلقوها، واكو انواع مكتوب عليها تحتاج سلق. اذا اشتريتوا نوعية اللي تحتاج سلق شو تسوون؟ خلوا البشاميل مالتكم شوية قوامه خفيف ولا تسلقوها، صفطوها مثل ما هي صفطتها، خلوها بالفرن، هي راح تستوي 100% لان البشاميل خفيف. واخر سؤال عندنا، ايش قد نخليها بالفرن؟ تقريبا نص ساعة 30 دقيقة حرارة 200. من تشوفوها تبي تغلي من الاطراف، وجهها يبدي يتقسب، هذه صارت اوكي، مو الا وقت محدد وهاي السوالف. شكرا للمشاهدة عيني، وان شاء الله حبيتوا هذا الفيديو. في مال الله. نجيب هنا نبردها.